كتاب مفتوح. القصة: ميكي ماوس والمفاجأة الرمضانية للصبي الصغير. هلال نجوم ساطعة. في إحدى أمسيات رمضان، كان ميكي ماوس يسير في الشارع عندما رأى طفلا صغيرا بشعر بني طويل يغطي أذنيه، يرتدي قميصا أحمر وسروالا. كان الطفل يحمل فانوسا مضيئا، فانوس إزاكايا أحمر، وينظر إلى القمر. سأل ميكي ماوس: ماذا تفعل هنا؟ ابتسم الطفل قائلا: أنا أنتظر وقت الإفطار. رمضان هو شهر مميز للصلاة والمشاركة ومساعدة الآخرين. شعر ميكي بالحماس، فجلس معا لمشاركة الطعام مع الجيران وقراءة الأدعية والاستمتاع بجمال ليلة رمضان. هلال أحمر قلب. دبوس العبرة من القصة: رمضان يعلمنا اللطف والصبر ومشاركة الخير مع الآخرين.